يا أحبة، بحييكم تحية لبنانية طيبة، بس بحب اتوجه اليوم بشكل خاص ليلي مفكر انه زعيمه او خطه السياسي اكبر من لبنان، وانه طموحاته ومصالح هالزعيم وتحقيقهم وحمايتهم اهم من وجع ودموع ودم الناس. قدام مشاهد الموت والدمار يلي شفناهن وعم نشوفن، بكينا كتير حتى نشفوا دموعنا وقلنا قديش بعد فينا نحمل. عرس ورا عرس وزفة ورا زفة، ودعنا أطفال وضحكات وورود وأحلام فرخت على حدود الوجع. خطف الوحش ذاته، المجرم ذاته، راجح يلي ما حدا بيعرف وين ساكن ولا كيف شكله، أو يمكن بيعرفوا وما بدهم يقولولنا، لأنه الحقيقة ممكن تكشف أكتر من راجح. راجح يلي سرق، راجح يلي فجر، راجح يلي قتل، راجح يلي ظلم، راجح يلي أهمل، وراجح يلي كذب وبعده عم بيكذب. بس يلي بيحزن وبيخوف أكتر هو إصرار البعض منا، وهون ما بقصد المسؤولين، لأنه المسؤولين أساساً مش مسؤولين، بس البعض منا نحن الناس يلي ارتضوا يتخلوا عن عقولهم وحريتهم وكرامتهم على عتبة باب الزعيم النص إله، بالوقت يلي إذا غرقت السفينة رح نغرق فيها كلنا، وإذا وقع الهيكل رح يوقع على راس الكل. صار فينا مثل يلي قال عنهم النبي: قد أعمى عيونهم وأغلظ قلوبهم لئلا يبصروا بعيونهم ويشعروا بقلوبهم ويرجعوا فأشفيهم. بس رغم كل شيء بيروت ما بتموت. بيروت عروس، شبابها وجمالها ما بخطيرهم. كل فترة فستانها الأبيض المخيط بتلج صنين بيتعمد بالدم، بس بترجع بتغسله بالإصرار على الحياة، وبتكفي فرحتها ورقصتها. بترجاكن، عرس بيروت صار مكلف كتير، صار مكلف كتير دم ودموع وتهجير واحتلالات وظلم. حرام، حرام بيروت. بيروت ما بدها شي من حدا. بيروت كتب القانون والشعر وبيوت للحرية وللكلمة. وعلى قول منصور الرحباني، تاري الدولة بتخاف من الكلمة. بيروت ما فيها شي بخوف إلا حريتها، لأنه في ناس طيور تعودوا يعيشوا بالقفاص ويخافوا يطيروا أو يشوفوا طيور تانية برات القفص. خلونا نظهر من الكهف ونفتح عيوننا على النور ونمشي فيه، مثل لبنان يلي تخيلوا جبران خليل جبران، رجال متكي على ساعده تحت ظل الأرز، منصرف عن كل شي إلا الله ونور الشمس. عيشت الحرية، عيشت بيروت، عيش لبنان.